يا ربي الفانيلية هند راح أجيب لها. وش أسوي في حياتي؟ وش أسوي؟ كل يوم أعطي رسالة لعائلة أبو رعد. وش أسوي؟ وش هو الشيء اللي هو أتمنى أعيد الهدايات كل يوم للعائلة. كل يوم وش صاير فيني؟ أنا غبي، أنا فغبي، أنا عندي عطلة ما راح أجي. يا ربي. هاي جايز، فيديو اليوم فيديو اليوم الدخول المدرسي. فلا تنسون اللايك والشير، ويلا تبدأ. يا ربي وش أسوي؟ خليني ألبس ملابس العمل، وبعدين أجهز حالي عشان ما أتأخر. ميمي، يا ربي أكره المدرسة. بنت بعمر 5 سنين ما تقدر. يا ربي الحين الساعة 8 وإحنا متأخرين على المدرسة. بس وش أعمل؟ سمر هيديك الكلبة ما بدها تقوم. راح أسوي لها ضربة لا تنساها. يا ربي وش أسوي؟ أنا وش أسوي؟ الآن سمر حبيبتي، سمر ربما تكون هي نايمة وما لبست في أي وقت. خليني أجهز حالي. خليني هلا والله. صباح الخير يا رعد. ليش هيك؟ كل العيلة متحمسين عشان يروحوا للمدرسة. وهذا مقطع الفيديو إن شاء الله. باي.